അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ഫസ്റ്റ് ബിഗിനേഴ്സിനോടാട്ടോ, ഫസ്റ്റ് ബിഗിനേഴ്സിനോടാണ്. അല്ല ഷെയർ ആയിട്ട് റിസൈറ്റ് ചെയ്യൂലേ? ഓക്കെ ദെൻ ബിസ്മില്ലാഹിർ അഊദു ബില്ലാഹി മിനശ് ശൈത്വാനിർ റജീം. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ഹത്താ സുർതുമുൽ മഖാബിർ കല്ലാ സൗഫ തഅലമൂൻ വതകൂനുൽ ജിബാലു കൽലിഹ്നിൽ മൻഫൂഷ്. അമ്മാമൽ സഖുല മവാസീനു ഫൗം ഓക്കെ ഗുഡ്. ഹാവിയ وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها فذلك الذي يدع اليتيم ولا يعد على طعام المسكين فصل لربك وانهر. إن شانئك هو الأبتر. ഓക്കെ മാഷാ അല്ലാ ബാറക്കല്ലാഹു ഫീക്കും. ثم رددناه أسفل سافلين. الذين آمنوا وعملوا الصالحات أجر غير ممنون ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى فأما من أعطى واتقى صدق بالحسنى إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي ولسانا وشفتين فجعله غثاء أحوى لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ جحيما يخرج من بين الصلب والترائب على رجل قابر. ما شاء الله بارك الله فيكم. Then level 2. وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون من أي شيء خلقه نطفة خلقه فقدر فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة حدائق وأعنابا فكواعب أترابا فقال أنا ربكم الأعلى فهذا الله نكال الآخرة والأولى إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جبالة صفر. Okay, mashallah, barakallah fikum. Then next begin is الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب الله الصمد لم يلد ولم يولد سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Okay, mashallah, barakallah fikum.